ليه تشتري افيو؟ لانك هتحط بنزين كل فين وفين. كل زمان يا استاذ تموح. واللي كانت بتعصر على نفسها ليمونه ليمون بكره ترسم على جواز افيو، وهتقدر تاخد ابنك واصحابه في رحله، لان الكشافه بتقول لك احتمال تستغنى عن الصالون، لأن صالون أفيو أريح بكتير. أي أفيو، ولو الدنيا برة بتغلي أنت جوة بتشم النسيم. بابا تموح، وعلامة شيفروليه هتخلي أعداء النجاح يشيطوا. طموح أفندي، أي أفيو. أفيو للطموحين فقط.